تعالوا نعمل مع بعض النهارده طاسه اللحمه الخطيره دي. مش متخيلين طعمها حلو قد ايه. سهله وسريعه، بتتعمل بجد في اقل من تلت ساعه. طاسه بقى يفضل تكون حديد زهر او ستانلس، نحط فيها قطعه زبده، ننزل بقى فيها بشرايح لحمه حمراء متقطعه رفيعه جدا. اهم حاجه الطاسه تكون سخنه قوي عشان اللحمه تاخد صدمه كويس. رشيت بقى عليها كده شويه ملح وفلفل اسمر وبدات كده اقلب. شوحتها لمده من 5 ل7 دقائق تقريبا، وخدت اللون الحلو ده وتقريبا استوت بنسبه 80%. هنركن بقى اللحمه كده على جنب الطاسه، وبعدين نحط شويه زيت وننزل ببصل متقطع مكعبات وشرايح فلفل احمر واخضر. هنشوح بقى الخضار شويه وبعدين نضيف عليه 3 فصوص توم مفرومين، دول بيدوا طعم خطير جدا لطاسه اللحمه دي. هنشوح بقى التوم كده وسط اللحمه والخضار لحد ما ريحه التوم تطلع كده ونشمها كويس. كشيء اختياري بقى بنضيف معلقه كبيره صويا صوص، هي بتفرق بقى كده في التيست الاخير بس ممكن تستغنوا عنها. نضيف بقى معلقه كبيره صلصه ونشوحها كده لمده دقيقه مع اللحمه، ومعلقه صغيره 7 بهارات. اخر خطوه خالص طماطمايه متقطعه مكعبات صغيره نضيفها، وبعدين نقلبها مع اللحمه ونسيبها كده لمده 3 4 دقائق مع اللحمه تغلي كويس. واول بقى كده ما نلاقي الطماطم دبلت والصوص بتاع اللحمه كده تقل، نطفي بقى عليها وبالهنا والشفا.